خليني أسألك سؤال بسيط، هو العدو دايما بيبقى لابس بدلة عسكرية ولا ساعات بيلبس بدلة شيك وبيتكلم عن الوطنية أكتر منك؟ أصل التاريخ بيقول لنا حاجة مهمة جدا، إن الدولة اللي بتحب تسمع اللي يطري عليها بتفتح الباب للي يبيعها. تخيل معايا كده إنك تصحى الصبح تنزل تشرب قهوتك تسلم على جارك تطلع تشتغل وتكتشف بعد شوية إن جارك ده جاسوس دولي. مش مسلسل مش فيلم، ده تاريخ. والقصة دي ما حصلتش في فيلم أمريكي ولا في نتفليكس، دي حصلت في دمشق في سوريا. والبطل راجل اسمه إيلي كوهين، إسرائيلي دخل سوريا باسم كامل أمين ثابت، تاجر وطني بيحب البلد وبيحب الجيش وبيحب السهر، يعني باكج مثالي لأي دولة بتحب الكلام ده. مين هو أصلا إيلي كوهين؟ إيلي كوهين اتولد سنة 1924 في أسرة يهودية وتربى على فكرة إن المعلومة تساوي قوة. مش رامبو، مش بيضرب نار، ده دماغ، والدماغ أخطر. إسرائيل شافته وقالت ده مش محتاج مسدس، ده محتاج جواز سفر. إسرائيل عملت له اسم جديد، لهجة جديدة، قصة حياة جديدة، وبقى كامل أمين ثابت، مواطن سوري عاش في الأرجنتين ورجع يخدم بلده. يعني باختصار سي في محترم جدا ينفع وزير. خلينا نبقى صراحة مع بعض، إيلي كوهين ما كانش عبقري خارق، بس قابل نظام بيحب التسقيف. يعني ما دخلش بلد بتسأل انت منين، دخل بلد بتسأل بتحبنا قد ايه. ولو قلت بحبكوا قوي تعدي، ولو زودت انتوا اعظم جيش تعدي اسرع، ولو قلت القائد ده عبقري تاخد مفاتيح البلد. وده مش تاريخ قديم، ده مانوال استخدام السلطة في اي زمن. كامل امين ثابت دخل المجتمع السوري زي واحد داخل فرح ومعاه هدية محترمة، سهرات، عزومات، صداقات مع ضباط كبار. كان ذكي، بيسمع اكتر ما بيتكلم، بيضحك في الوقت الصح، وبيسأل اسئلة بريئة جدا بس اجابتها مش بريئة خالص. يعني يقول لك هو الجولان جميل قوي كده ليه، فالظابط يرد عليه ويقول له ده مش جميل بس ده فيه كذا وكذا وكذا. يقول هو الجيش بتاعنا عامل ايه، يرد الظابط عليه ويقول له ده جيشنا جاب كذا وكذا. يجي رادد إلي وقايل ايه، يا سلام ربنا يحميه، ويبعت كل اللي سمعه لتل ابيه. الغريب ان دايما اول ناس بتقع هي الناس اللي بتقول احنا فاهمين كل حاجه، مع ان التاريخ واقف بيزعق يقول لهم لا انتوا نايمين على ودانكم. بس المشكله ان اللي بينتقد بيبقى مش وطني، واللي بيسأل بيبقى مش فاهم، واللي بيطبل بيبقى حكيم الدولة. وبعدين نستغرب ازاي ده طلع جاسوس، ما هو طبيعي انت كنت سامع له ومش شايفه. لما تبقى جاسوس وواثق في نفسك زيادة عن اللزوم هنا تيجي الغلطة. إيلي كوهين نجح قوي، نجح زيادة عن اللزوم، بقى موجود في كل حتة، عارف كل حاجة، قريب من كل مراكز القرار. وفي عالم الجاسوسية النجاح الزايد خطر. سوريا بدأت تلاحظ إشارات لاسلكية غريبة بس في أوقات محددة، معلومات بتتسرب. يعني باختصار حد ناس هيطفي الراوتر. سنة 1965 وبخبر من المخابرات المصرية للمخابرات السورية إن في شخصية عامة موجودة في البلد تشتغل لصالح تل أبيب، إن إحنا نقفل البلد ونسمع. والمفاجأة الإشارة طلعت من بيت كامل أمين ثابت اللي كان صديق وطني وضيف دايم في الصالونات السياسية، وفجأة جاسوس. اتقبض عليه واتحقق معاه واعترف واتعدم. إسرائيل قالت ده بطل قومي، وسوريا قالت ده أخطر جاسوس في تاريخنا. أما التاريخ فقال دي واحدة من أنجح عمليات الاختراق في القرن العشرين. في دول بتقع مش عشان ما عندهاش جيش ولا عشان ما عندهاش أجهزة، لكن علشان بتخاف من السؤال وبتحب المديح وبتكافئ اللي يقول كله تمام. والجاسوس الحقيقي مش دايما اللي بيبعت المعلومات، احيانا اللي بيمنع الحقيقة. قصة إيلي كوهين مش بس عن جاسوس، دي عن الثقة العمياء، السلطة لما تحب اللي يطبطب عليها، الدولة لما تفتكر ان الخطر دايما جاي من بره. احيانا اخطر عدو ليك بيبقى قاعد جنبك وبيضحك وبيشرب شاي وبيسأل هو الجيش واقف فين دلوقتي. اشوفكم الحلقة الجاية في شو جديد ومسرح جديد.